أعزائي التلاميذ والطلبة، مرحبا بكم في لاشين ديالكم على يوتيوب مازيال. بريسيزامون في لا سيري دو كور غير بالفن وغير بالفن غادي نشرحوا ان شاء الله لو شابيتر ديالنا اليوم اللي غيكون على لو ليفر جورنال. يا لوغ ما تنساش دير ابوني لاشين، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده على بركه الله. قبل ما نطرقوا لو ليفر جورنال لازم تعرفوا على لو سيستيم كلاسيك دونجسترومون كونتابل، واللي هو مجموعه ديال لي زيتاب اللي ضروريين واساسيين في لا كونتابيليتي. اول ايتاب هي ان الكونتابل خصو يتوفر على دي بياس جوستيفيكاتيف اللي هما سو سون دي دوكيومون دو باز بحال لا فاكتور، شيك ولا فيش دو باي. وما يمكنش لو كونتابل يستمر في لي زيكريتور بلا ما تكون عنده اون بياس جوستيفيكاتيف. من بعد sur la base ديال داك لو دوكيومون دو باز اللي كيكون عنده كيدوز لا دوزيام ايتاب واللي هي لو ليفر جورنال. وهنا ممكن انه يترجم داكشي اللي عنده في داك لا فاكتور سو فورم دي زيكريتور كونطابل. يعني كتكون هنا داك ليفر جورنال كيتضمن واحد لوبيراسيون كونطابل، واللي هادشي غادي نشرحوه ان شاء الله في لو كور ديالنا ديال اليوم اون ديتاي. جوست ابري كيدوز للتروازيام ايتاب واللي هي غادي يكون ان اوتر ليفر اللي كنسميوه لو غران ليفر. هاد لو غران ليفر كيتضمن مجموعه ديال لي كونت شيماتيك سو فورم تي واللي كيكونوا مرتبين ومقادين، وحتى هما عندهم الضوابط ديالهم اللي غادي نشرحوهم ان شاء الله بحول الله في اون دوزيام بارتي. واللي مازال ما فاهمش لو كونت شيماتيك يعني كيفاش كيخدم، ضروري ما انه انا غادي نخلي لكم لو لين اون او ديال لي كونت شيماتيك، يمشي يشوف لو كور باش يفهم مزيان لو كونت شيماتيك ويعرف لو برينسيپ ديالو، وهكا غيسهل عليك انك تفهم لو ريست ديال لو كور. عندنا الكاتريام ايتاب واللي هي لا بالانس. لا بالانس نسميتها ميزان، واللي فيه كنفيريفيو ليغاليتي اونتر ديبي و كريدي، واللي غادي نشوفوها ان شاء الله في التروازيام بارتي ديالنا من الكور. ولا ديرنيير بارتي هما لي زيتا دو سانتيز بحال لو بيلان، سي بي سي، لو اس جي و ليتيك. ومسمياتهم سو سون دي دوكيومون سانتيتيك اللي كيعطيونا واحد النظره شامله لا كونطابيليتي ديالنا. يعني في التالي الا خدينا ان بيلان غادي نقدروا نعرفوا لونتربريز واش ربحات خسرات وشنو دارت يعني اون جينيرال. دابا غادي ندوزو اون بيتيت ديفينيسيون ديال لو ليفر جورنال. Alors, le livre journal, c'est un document comptable où sont inscrites les opérations quotidiennes de l'entreprise. C'est un document comptable اللي كنقيدو فيه les opérations quotidiennes ديال كل نهار اللي كيدوزو في l'entreprise dans leur ordre chronologique. يعني كيمشيو par ordre, une après l'autre. يعني خصو يكون داكشي مرتب. C'est un registre اللي هو obligatoire. يعني ضروري خص اي entreprise كتوفر على le livre journal. وكي doit être coté, c'est-à-dire chaque page كتكون نيميروتي. شاك باج كيكون فيها واحد النيميرو، يعني داكشي مرتب. اي بارافي كل باج كتكون سينيي من عند لو تريبونال دو كوميرس. وهنا كنبداو نشوفوا بان الكونطابيليتي شي حاجه اللي هي مأطره قانونيا وضروري نحترموا داك لي بروسيدور ديالها كوميرسون. دابا غادي نمشيو لا بريزونطاسيون دو ليفر جورنال، وهذه شي حاجه اللي مهمه بزاف. الوغ لو تراسي هو سو فورم دان تابلو كوم فو فوايي. في هذيك لا بارتي كو فو فوايي تما غادي نديروا لا دات دو لوبيراسيون اللي كتجي في الوسط. اول حاجه نبداو بها وضروريه ومهمه بزاف. من بعد غادي نمشيو هادوك لي دو كولون اون او على اليسار كنديروا لي نيميرو دي كونت ديبيت، يعني كتكون ريزيرفي لي نيميرو دو كونت ديبيت. وعندنا هذاك لو كور ديال لو تابلو وحتى هو اون او على اليسار كنديروا لو كونت ديبيتي. وعندنا تروازيام بارتي اللي فيها عاوتاني دو كولون دو ميم اون او على اليسار كنديروا لي مونطون ديبيت. ما يمكننا ندوزو الكريدي حتى كنساليو مع لي مونطون ديبيتي كاملين، وكلهم كيكونوا واحد من تحت واحد من تحت واحد بنفس الطريقه. فاش كنساليوهم كندوزو دابا للكريدي، واللي غادي نمشيو لي دو كولون الاولى، وغادي يكون بيان سور في الدوزيام كولون اون با لتحت وعلى اليمين، يعني نيميرو دو كونت كريديتي. في الوسط ديال الطابلو نقدروا نبروسيديو ونديروا غير واحد الخطيط يعني وهمي باش نعرفوا فين نقدروا نبداو نكتبوا لي كونت كريديتي، واللي غادي يكونوا في الجهه ديال اليمين لتحت غنديروا تما لي كونت كريديتي. وغادي نمشيو عاوتاني لي دو ديرني كولون، وغادي نمشيو لا دوزيام كولون لتحت على اليمين وغادي نديروا لي مونطون كريديتي. اونفا كيبقى لنا ضروري ما نديروا لي بولي ولا الريفيرونس دو لا بياس جوستيفيكاتيف. كنشوفوا شنو هو الدوكيمون دو باز اللي تبازينا عليه باش دوزنا ليكريتور كونطابل ديال واش شيك بانكير، النيميرو ديالو، واش فاكتور والنيميرو ديالها، واش بياس دو كيس وانسي دو سويت. يعني هذا هو لو تراسي، هذه هي لا بريزونطاسيون ديال ان ليفر جورنال. وضروري ما نبروسيديو دابا لواحد البيتي اكزرسيس باش تقدروا تفهموا مزيان كيفاش غادي دوزو لي زيكريتور كونطابل ديالكم فيه. غناخذوا لو 1er octobre 2020 le bilan de l'entreprise Filali se présente
présente comme suit. Alors, on a un bilan de l'entreprise, les faits l'actif, passif, les montants, on a égalité entre total débit, total crédit, on a un ensemble des opérations. ومن بعد غيطلبوا منا اننا نديروا l'enregistrement ديال هذه les opérations في le livre journal de l'entreprise. هذه la question اللي كتهمنا دابا. Alors, اول حاجه غادي نتراسيو le livre journal ديال l'entreprise فيلالي. وكيف ما غادي تشوفوا غادي نلقاو واحد لو تراسي بحال اللي زايدين واحد لي بارتي الفوق. لان اول اوبيراسيون ضروري ما نبداو بها هي الاولى قبل ما نطرقوا لحتى شي حاجه هو لو بيلان اللي عندنا في لو 1 اكتوبر 2020 وغادي نمشيو لي مونطون نمشيو غير التوتال ديالو اللي هي 260000 توتال ديبي توتال كريدي توتال اكتيف توتال باسيف وغادي نمشيو لو ليفر جورنال ديالنا وفي داك لابارتي اللي خليت غادي نديرو تما غوبور وغنمشيو ناخذوا مثلا توتال ديال الاكتيف اللي هو 260000 ونديروه في لابارتي ديبي والتوتال ديال الباسيف ونديروه في لابارتي كريدي وكا غيكون عندنا غنفتحوا لو ليفر جورنال ديالنا بداك لي مونطون اللي كانوا عندنا قدامين في لونتربريز 260000 وكنقدروا نكملوا لي زيكريتور كونطابل ديالنا. غادي نبداو باول اوبيراسيون كانت في لو موا 10 واللي هي لو 2 10 Règlement de dette fournisseur par chèque bancaire numéro B13 une valeur ou un montant de 2500 dirhams. ضروري ومؤكد أنني نفهم l'opération ونسطر على les éléments de l'opération قبل ما ندوز l'écriture comptable. أنها شي عامل أساسي أنني نفهمها مزيان. هنا شنو بغاو يعنيو؟ ريغلومون يعني انني خلصت لي ديت اللي عليا داكشي اللي كيساني الفورنيسور خلصتو بشيك بانكير والنمره د شيك بانكير هي بي 13 والمونطون اللي خلصت هو 2500 درهم. غندوزو نديرو ان بيتي طابلو فين نقدروا اناليزيو لي زوبيراسيون وهذا كنصحكم تبقاو ديروه على ما تولفوا بلي زيكريتور كونطابل. غادي ناخذو فيه دو كولون واحد لا بارتي فيها لي ريسورس اللي هما باسيف ولا ديبي اون اوتر بارتي اللي فيها لي زامبلوا واللي هما لاكتيف ولا الديبي. الريسورس اللي هما الباسيف ولا الكريدي كيمثلوا لنا لوريجين منين جات الفلوس. لامبلوا ولا لاكتيف واللي هما الديبي كيمثلوا لنا لا ديستيناسيون يعني فين مشات ولا فين امبلوينا داك الفلوس. فاهمين على هاد لي دو تير. دابا غادي نشوفوا ريغلومون دو ديت فورنيسور بار شيك بانكير. منين جات لوريجين ديال الفلوس الريسورس منين كانت؟ بيان سور كانت عندنا سيت فوا الريسورس هي لا بانك. لو كونت بانك هو 51 باش تعرفوا لي كونت رجعوا لو بلان كونطابل واللي مازال ما فهمش بلان كونطابل يرجع لا فيديو اللي درت على لو بلان كونطابل باش يعرف كيفاش يدير يجبد لي كود من لو بلان كونطابل. حتى هي غنخلي لكم وغادي نخلي لكم اون او زعما اللين ديالها باش اللي بغى يرجع ليها ديريكتومون. وعندنا في لامبلوا غادي يكون عندنا بيان سور فورنيسور اللي هو 44 يعني جبنا الفلوس من لا بانك كي لا ريسورس ولومبلوا خلصنا بها الفورنيسور. غادي ندوزو دابا نديرو ليكريتور كونطابل ديالنا في لو ليفر جورنال. اول حاجه كنبداو بها هي لا دات يعني لو 2 10 من بعد غادي نمشيو للديبي غادي نديرو النيميرو دو كونت البارتي ديال النيميرو غادي نديرو النيميرو دو كونت اللي هو 44 11 من بعد نجيو للوسط ونديرو فورنيسور يعني لانتيتولي ديال لو كونت وغادي نمشيو للجهه ديال لي مونطون ونديرو لو مونطون ديالنا اللي هو 2500 درهم. دابا هنا عندنا اوبيراسيون فيها دو كونت يعني سالينا مع الديبي غادي ندوزو للكريدي. غادي نمشيو نديرو نيميرو دو كونت ديال البنك اللي هو 51 41 وندوزو نديرو لانتيتولي بنك ونديرو لو مونطون 2500 درهم. حاجه اللي مهمه لازم تكون ليغاليتي اونتر الديبي والكريدي في كل اوبيراسيون ضروري. هنا عندنا دو كونت يعني سامبل باينه 2500 درهم فورنيسور 2500 درهم بنك. وفاش نساليو مهم بزاف اننا نديرو لي بولي يعني بياج جوستيفيكاتيف. حنا تبازينا سيت فوا على ان شيك بانكير نيميرو بي 13 ضروري باش نعرفوا كل اوبيراسيون لوريجين ديالها sur quelle base on a fait l'opération. La deuxième opération كانت le 5-10 achat de marchandises pour 5000 dirhams 2000 dirhams en espèces pièce de caisse numéro F2 و le reste كان à crédit. analyser l'opération منين جات الفلوس l'origine الريسورس bien sûr جبناها من لا كيس. ندوزو دابا لاناليز دو لوبيراسيون وغادي نديرو لو طابلو ديالنا وغنشوفو منين جات الفلوس لوريجين. باش شرينا المارشانديز جبنا الفلوس اون بارتي جبناها من لاكيس اللي هي لو كود ديالها 51 61 و اون دوزيام بارتي سلفنا اكريدي يعني سلفنا الفورنيسور هو اللي عطانا هو اللي خلاها لنا اكريدي حتى نعطيوه فلوس يعني بقى كيتسنى. الكود ديال الفورنيسور هو 44 11 من بعد غادي نمشيو فين استعملنا داك الفلوس. لومبلوا كان هو لاشا دو مارشانديز لي نيميرو دو كونت ديالها سي اون شارج واللي لقاه 61 11. هنا غادي ندوزو لوبيراسيون كونطابل ديالنا. عندنا لو 5 1 هادي لا دات لوبيراسيون ضروريه ونمشيو للديبي. في الديبي كان عندنا ان سول كونت اللي هو اشا دو مارشانديز لو كود ديالو 61 11 اشا دو مارشانديز ولو مونطون ديالو 5000 درهم. وغادي نمشيو دابا للكريدي كان عندنا ان بروميير كونت اللي هو فورنيسور 44 11 فورنيسور ان مونطون دو 3000 dirhams وكان عندنا
كاس 51 61 ولو مونطون ديالو 2000 درهم. كاين اللي غايقول لي منين جات داك 3000 درهم الفورنيسور؟ حنا قلنا لكم بان عندنا 2000 درهم جبناها من لاكيس ولو ريست اكريدي. لو مونطون توتال هو 5000 درهم. ضروري نديرو 5000 ناقص 2000 تعطينا 3000 درهم. وضروري ومؤكد ما تكون ليغاليتي اونتر الديبي كريدي. ضروري 5000 درهم في الديبي خصها تكون 5000 درهم في الكريدي. وندوزو من بعد ونديرو لي بولي ديالنا واللي غيكون سيت فوا بي سي اللي هو بيس دو كاس نيميرو اف 2. هكا نقدروا ندوزو للتروازيام اوبيراسيون واللي كانت في لو 11 10 achat d'un matériel informatique à crédit sur 3 mois valeur 15000 dirhams facture FA10. اول حاجه هي achat d'un matériel informatique. ثاني حاجه مهمه هي ان شريناه اكريدي. ثالث حاجه هي ان كانت الكريدي فيه غير 3 شهور وعاد لا فالور والفاكتور. توت لي زيليمون سون امبورطون خصنا نفهمو مزيان. ندوزو لو طابلو ديالنا الغوسورس. منين جبنا الفلوس؟ جبناها سويت ان كريدي. شكون اللي كريدانا؟ الفورنيسور. مزيان يعني غنمشيو لا كلاس 4. في لا كلاس 4 علاش؟ لان هاد الفورنيسور كريدانا غير 3 موا شي حاجه اللي هي باسيف سيركولون. كوكا كان عام وكثر غادي نمشيو لا كلاس 1. مي دابا محيت غير 3 موا نمشيو لا كلاس 4 غنلقاو 4481 dette sur acquisition d'immobilisation. هي سي اون ديت باش نشريو دي زيموبيليزاسيون. سي لا ميم شوز اللي عندنا. هذيك لا ديت فاش خديناها من الفورنيسور شنو خدينا بها؟ فين امبلويناها؟ شرينا بها ان ماتيريال انفورماتيك. ماتيريال انفورماتيك سي لا كلاس 2 لان انه سي اون ايموبيليزاسيون. هنا غادي نلقاو 2 3 55. غادي ندوزو ليكريتور كونطابل ديالنا في لو جورنال. اول حاجه غادي نبداو بها هي لا دات لوبيراسيون لو 11 10. نمشيو لو ديبي غيكون عندنا فيه ماتيريال انفورماتيك ان نيميرو دو كونت 2355 ولو مونطون ديالو هو 15000 درهم. ونمشيو للكريدي غتكون عندنا فيه النيميرو دو كونت 4481 ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون بان مونطون دو 15000 درهم. والبياج جوستيفيكاتيف ولا ليبل ديالنا هو الفاكتور FA10. غادي نمشيو دابا لوبيراسيون اللي من بعد في 15 10 versement de salaire de la quinzaine de la secrétaire 1500 dirhams par caisse pièce de caisse numéro 12. Analysons l'opération. Alors, منين جبنا الفلوس؟ جبناها من لاكيس اللي الكود ديالها 51 61. فين شنو درنا بداك الفلوس اللي هزينا من لاكيس؟ خلصنا بها السكرتير ديالنا، خلصنا لها لا 15 جور ديال الخدمه ديالها. اذا غادي يكون عندنا ان كونت دو شارج 71 rémunération de personnel. غادي نمشيو دابا نونجستريو لوبيراسيون ديالنا. اول حاجه غنديرو هي اننا النيميرو يعني غنديرو لا دات لو 15 10. من بعد نمشيو ونديرو في الدبي rémunération de personnel ونديرو لو نيميرو دو كونت 61 le montant هو 1500 درهم. ونمشيو للكريدي ونديرو كاس لو كود ديالو هو 51 un montant de 1500 dirhams pièce de caisse numéro 12. هذه هي justification. غادي ندوزو دابا لوبيراسيون ديال لو 17 هاد لوبيراسيون كانت عندنا دي شارج ديفير اون تي بيي. عندنا فيها دو. الاولى ريبارينا اون ماشين ب 3500 درهم اون اسبيس ولا بيس دو كاس نيميرو سي 14. الثانيه خلصنا الفاكتور ديال التليفون ب 2000 درهم بشيك بونكير النيميرو ديالو بي 16. هنا غناناليزيو اوبيراسيون بار اوبيراسيون. الاولى لا ريباراسيون ديال لا ماشين 3500 درهم. منين جبنا الفلوس؟ جبناها من لاكيس 3500 درهم. شنو درنا بها؟ ريبارينا بها اون ماشين. لا ريباراسيون سي اون شارج اللي غادي نمشيو ل 61 33. سيروا معايا لو بلان كونطابل غادي تلقاو تما اونتروتيان اي ريباراسيون. ده هو لو كونت اللي غنستعملو. والثانيه عندنا فيها خلصنا الفاكتور ديال التليفون بلا بنك. منين جبنا الفلوس باش نخلصو؟ من لا بنك. يعني عندنا بلي ريسورس 51 41 بنك وعندنا في لومبلوا 61 455 فري دو تليفون. هنا حتى هي فري دو تليفون سي اون شارج. يعني نمشيو لو بلان كونطابل ديالنا ونقلبوا على لو كونت. دابا غادي نمشيو هنا ندوزو لوبيراسيون نفرقوها. ندوزو لا بارتي الاولى بوحدها ولا بارتي الثانيه. ممكن اوسي نجمعوها. انا غير باش نوريكم واحد البيتي اسوس باش غادي نفرقها. نديرو لا دات لوبيراسيون لو 17 ونمشيو غادي نديرو في الديبي 61 33 entretien et réparation بلو مونطون ديال 3500 درهم. وفي الكريدي غادي يكون عندنا 51 كاس بلو مونطون ديال 3500 درهم. في البياج جوستيفيكاتيف ولا لي بولي يكون عندنا بياس دو كاس نيميرو 14. من بعد غادي ندوزو للدوزيام اوبيراسيون اللي دارت في لو ميم جور حتى هي كانت لو 17 10. هنا غادي نديرو في عوض ما نديرو نفس لا دات
غادي نديرو دي ونديرو ان بوتي زيرو فوق منه وتساوي، هذيك كتسمى ديتو. يعني فاش تشوفوا هاد لو سيني خصكم تعرفوا بانه راه كيعنيو بها انه بجوج لي زوبيراسيون بجوج دازو في لا ميم دات، دازو في 17/10. وعاد ندوزو نديبيتيو دابا فري دو تيليفون ديال النيميرو دو كونت ديالو 61455 ان مونطون ديال 2000 درهم، ونكريديتيو لو كونت بانك 51 ان مونطون ديال 2000 درهم، ونديرو ليبل ديالنا اللي هو شيك بانكير نيميرو B16. وكا غادي نكونوا سالينا لونسومبل دي زوبيراسيون كونطابل ديالنا. غادي نمشيو نريكابيتولي ونشوفوهم كاملين مجموعين الا دوزناهم بار اون. الوغ عندنا هنا لونسومبل دي زوبيراسيون اللي دازو. اول حاجه الغوبور لي مونطون اللي جبنا من البيلون 260000 وبقينا خدامين لو 2 لو 5 لو 11. مثلا لحد لو 11 تسالت لنا لا فاي صافي، هنا عمرات لنا الورقه. فاش كتعمر لي الورقه حتى نتوما في الدفتر ديالكم فاش كتعمر لكم داك الصفحه وكتبغيو دوزو لصفحه واحده اخرى، ضروري ما ندير التوتال. يعني خصني نجي لتحت وندير اغوبورتي كوم فو فوايي ونحسب التوتال ديبي وندير لو مونطون اللي يكون عندي دابا. حنا في هادشي اللي عندنا التوتال ديبي هو 282500 ونمشي للتوتال كريدي ونحسبو غادي نلقى 282500. يعني عندي ليغاليتي اونتر التوتال ديبي والتوتال كريدي. من بعد عاد نقدر ندوز للباج الثانيه. فاش نوصل للباج الثانيه اول حاجه غندير هو غوبور انوفو، يعني داكشي اللي حسبته التوتال اللي حسبته قديم في الباج اللي فات غادي نديرو في هاد لاباج. هكا غيسهل عليا باش انني في التالي نمشي لي مونطون ديالي كاملين كاينين في البيلون، ديما كاين داك السويفي باج تبع باج بحال اللي كنمشيو باش كيبقى توجور عندي توتال كامل. كيسهل عليا حتى الحساب ديال التوتال في التالي. دابا غادي نحطوا لي زوبيراسيون اللي مازال ناقصيننا، كان ديال لو 15 ديال لو 17. وفي التالي فاش نساليو لي زوبيراسيون كاملين ديالنا غادي نديرو عاوتاني اغوبورتي ونمشيو نحسبوا التوتال. سيت فوا غنلقاو 289500 في الديبي و 289500 في الكريدي. وهكا غادي نكونوا سالينا الكريتور ديالنا كونطابل في لو ليفر جورنال. نتمنى ان الكور كان سلس، انكم قدرتوا تفهموا كيفاش دوزوا اون اكريتور كونطابل. الا عندكم دي كيسيون مرحبا بهم، وملقانا ان شاء الله في الكور الماجي اللي غادي نديروه على لو غران ليفر. يا الوغ ما تنساوش ديروا ابوني لاشين وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم فيسبوك وفي واتساب باش كلشي يستافد ان شاء الله. ملقانا في الكور الماجي ان شاء الله. ابيانتو، مع السلامه.